الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صارخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن، لقد صارخت في عروقنا الدماء، لقد عندي صاحبي سليم يخدم في تشريفات، تابع قرب للميكرو، تابع الوحدات تدخل، اعطاني كبسة شباب على الاخر في التليفون. امين العيادي لازمك تجي تو بحذانا ودرا شنو. هما عاملين في مدرسه خاصة في النصر، عاملين تكريم الوحدات تدخل. وحدات تدخل منهم صاحبي اللي يخدم في التشريفات استدعاني باش نكون حاضر غاديك معاهم، وفرحوا بيا على الاخر يعني، وعرفني على زملائهم اللي معاه، عجبتهم الفكرة على الاخر. الحاجة اللي فرحتني برشا كونه يعني استدعوني يعني وين هما يبرفوا يعني يحضروا الاناشيد يعني كل شيء، واقترحوا علي كونهم باش نعملوا التشريفات يعني الموسيقى، اقترحوا علي باش نعملوا يعني النشيد، فهمت، مع الالات النحاسيه، يعني حاجة مزود وبنادر وكذا مع الالات النحاسيه، وان شاء الله ربي يسهل فيها. يعني كي يبدا سيد الرئيس الباجي قايد السبسي متعدي مثلا نجموا نسمعوا ربوخ من تالي، تبدا رابخه معاه الامور. هي déjà رابخه على الاخر.